السلام عليكم. السلام عليكم. طب السلام. خوتي توحشتكم، c'est pour ça حبيت ندير لكم une vidéo، mais malheureusement ما لقيتش sujet تاع بودكاست. وبعد تخمامين طويل تفكرت بلي رانا في 2017، c'est pour ça جاتني l'idée باش نخدم لكم ال résumé تاع 2016 en Algérie. Let's go. Bon، اول حاجه عرفتها تصير في 2016 هي التقشف، malheureusement، parce que les autres pays استقبلوا 2016 باختراعات وابتكارات جدد، وحنا استقبلناه بالتقشف. كارثة عظمى شريكي، ونحن نسير بخطى ثابتة للتقشف مرة أخرى في 2017. والله كون نتقشفوا في 2017 والله غير تصرالنا هكذا. خبر عاجل، خبر عاجل، وصلنا الآن أنه سوف يتم الإعلان عن الفائز في الدورة الثانية من دورة التقشف. سوف نمدكم بالتقرير الكامل. طيب، نعم صديقي، نسمعك بصوت جميل، جميل جدا كصوت الكناري. سوف نغطيكم بالتغطية المباشرة. 3، 2، 1، let's go. والبلد الفائز بالدورة الثانية من دورة التقشف في البلدان الأفرو أفريقية آسيوية وهو الجزائر. يتفضل ممثل الجزائر للمنصة مشكورا. شكرا شكرا شكرا. نشكر بالمناسبة الناس اللي عاونونا باش نجحنا في هذه الدورة، وبلا ما يخفركم اللي نجحنا في الدورة السابقة، ونحن نتجه بخطى ثابتة للنجاح في الدورات الأخرى، ولما لا تحطيم الرقم القياسي. وشكرا شكرا شكرا. وكلمة أخيرة، نشكر الناس المشحاحين اللي عاونونا باش نجحنا في هذه الدورة. نقول لكم merci merci merci. هيا bye bye. المهم، تاني حاجة عرفتها الجزائر في 2016 هي القمجة الحمراء، وهي قمجة جاية à carreaux rouge et noir، وندير اعلام تاع l'USMA. كامل الناس لبسوها à part انا ما لبستهاش، وبعد الاقلية. تالت حاجة عرفتها الجزائر في 2016 هي نجم الهيب هوب. نجم مافيا الهيب هوب الامريكاني، okay، سلطان، هاها، سلطان الهيب هوب. مش مافيا مشهور بهاد الكلمة يقولها وهي شريكي. كنت نهضر على هذاك يديروا لي بوستر في كرشي. حاجة عرفتها الجزائر في 2016 هي الكارتنات، و malheureusement الشعب الجزائري مادام موسوس رايح تصرالو هكذا. شريكي، والله غير عندي خبر ما يفرح ليك. لا غير الخير. تعرف جارتنا هذيك اللي تكون في ال dernier étage؟ اه bien sûr نعرفها. غير لقاوها خارجه من عند ال quincaillerie و la photo تاعك في يدها، ثم رايحه تكابنيك. يا لطيف. ايه bien sûr، مادام les Algériens موسوسين تقدر تسنى ما اكثر. المهم، خامس حاجه عرفتها الجزائر في 2016 هي انفجار واحد المحطه كهربائيه. كي شفت انا هذيك la vidéo سمعت غير الله اكبر وشفت الناس كامل هاربين، عرفتها بلي كامل صبروها في حياتهم، même الاخوه. سادس حاجة هي تسريب مواضيع الباك وإعادة الباك المرة الثانية على التوالي. Bon، هادي باينة بلا ما ندخل في تفاصيل الموضوع. Bon، سابع حاجة هي عبارة نضربك 36 كيف كيف ما يشبه الخو، وهي عبارة عن واحد السيد كيسرقت له واحد الطفلة portable في واحد ال caméra cachée في الشروق ولا في النهار، لا على بالي واش ماشي. المهم نحي يدك نضربك ب 36 كيف كيف ما تشبه الخوف. استنى. نحي يدك نضربك ب 36 كيف كيف ما تشبه الخوف. استنى. عبد القادر يا بو علي زاد الحال عليا. Bon، كي غنيت لكم هاد الاغنيه تاع عبد القادر يا بو علي ما غنيتها لكمش pour rien، parce que راني نحكي على قصه الخيانه، عبد القادر واكرام، قصه خيانه جزائريه 100% في اراضي امريكيه. Bon، على حسب ما فهمت انا من الحكايه هذه، قال لي زعما اكرام هذه كانت مدينه بارطاجات ولا بارطاجا ولا فيديو تاع الدين، شافها هذا عبد القادر وهو خدام في امريكان طاكسي ولا ما عرفتش واش. المهم عجبتو، جا في l'affaire الزوج تاع الامريكان ومن بعد بدلو اللعبه. هذا واش فهمت انا بالمختصر المفيد. Voilà خوتي، وصلنا la fin تاع la vidéo. اذا عجبك الفيديو دير j'aime، partager، commenter ودير abonner لتحت، واذا ما عجبكش الفيديو دير j'aime pas وقولي واش فاش ما عجبكش، باش الخطره الجايه ان شاء الله نيفيتي هاد la faute. و كيما نقولوا راني نتخاوت، يعني نتعب باش ندير لكم فيديو، وراني نضحي باش ندير لكم فيديو. اذا كان راكم حابين نزيد ندير les vidéos تهلاو. وتهلاو في رواحكم، سلام. زاد شحال عرفت، سادس حاجة عرفتها الجزائر وهي تسريب مواضيع الباك وإعادة الباك تاع المرة الثانية على التوالي.